وهذاك الشيء اخي. خويا، لاحظت واحد القضيه، والله لاحظت واحد المساله، ماشي اللي لاحظتها، لاحظوها الباترونات ديال اللي كنتعامل معاهم. هذه خذوا مني باليقين، اي حاجة كنجيبها، اي حاجة كنجيبها ولا اي حاجة كندير لها الاشهار، القيامة كتقوم في المغرب بصحاب الماكياج. كلشي كينوض يقلب عليها فين كاينه، كلشي. ماشي زعما كنقول هادشي عياقه ولا، ولكن الثقة في النفس. اي حاجة شتا، اي حاجه، اي حاجة en général، لا من الماكياج، لا من غير، لا من الرخيص، اي حاجة نجيبها، une fois lancer ندير la vidéo، المغرب كامل كينوض يقلب عليها عند من كاينه، شكون مولا. كتنوض قيام هذاك ال produit، وتولد ينوض يخدم على راسو بزاف. نقول لكم، وعمر تفرج في شي واحد، وما كنعرفش انا صاحب الماكياج، واقسم بالله ما كنعرفهم، والله ما كنتفرج في شي واحد. الله يسهل. والله ما متبع شي واحد، والله يسهل على الجميع. هذه رساله، الله يسهل. ومزيان بحال هكا نيت، مزيان باش تعرف راسي انا هو ال numéro uno. كلشي كيدخل يتجسس، اي حاجة جبتها كلشي كينوض يقلب عليها، اي حاجه. وهذا الشيء الا كان كيدل على اشفاق راه ال numéro uno في المغرب بالرجوله، والله يسهل على الجميع.